مشاهدينا الكرام، اليوم غادي ندير لكم واحد المقتطف واحد الكارثه طبيعيه عرفتها جماعه عين معطوف. هذه الكارثه الطبيعيه خلفت مجموعه من الخسائر كما تلاحظون على مستوى اشجار الزيتون، تهاطلت جميعها. ها انتم اخوتي كما كتشوفوا. هادشي كيدل على السرعه وعلى قوه التساقطات التي عرفتها هذه الساكنه. الحمد لله هذه الحادثه لم تنتج عنها اي خسائر بشريه، لكن كذلك عرفت خسائر على مستوى الحيوانات. الطيور، مجموعه من الطيور كما قلت لكم، مجموعة من الطيور ألقت حتفها بسبب قوة التساقطات. هانتوما كما كتلاحظوا حبوب الزيتون، هادشي كيدل على قوة التساقطات اللي طاحت اللي عرفتها هاد السكينة. هانتوما كما كتشوفوا.